السلام عليكم. بغيت إن شاء الله اليوم نشرح لكم طريقة كيفاش ممكن نانفويي ان فيشي اللي تيكون لا طاي ديالو فوليمينو، يعني واحد الفيشي اللي تيكون كبير، مثلا واحد الفيديو بغيت نصيفطو لشي صديق، او لا ان فيشي اللي هو فوليمينو. فاش كنبغي نصيفطو مثلا في جيميل، دونك تيقول لي بان هذا الفيشي اللي فوليمينو، دونك سي امبوسيبل دونفويي. دونك في هذه الحالة ممكن نستعملوا واحد السيت اللي هو كيسمح لينا باش يمكن نانفويي بيان سور هاد النوع ديال لي فيشي اللي هما فوليمينو تيكونوا كبار في لاطاي. دونك بور سولا، دونك باش ما نطولش ليكم مباشرة كتدخلوا بيان سور النافيغاتور ديالكم، وكتدخلوا بيان سور سيغ لو موتور دو ريشيرش اللي هو جوجل، وكتكتبوا ترانسفير نو بوان نت. ترانسفير نو، فوالا. اذا هاد لو سيت كما كتشوفوا اللي هو ترانسفير نو، bien sûr, il permet l'envoi de gros fichiers et le partage de fichiers, bien sûr jusqu'à 20 gigas. Voilà, donc c'est important. Donc ندخلوا لهاد لو سيت اللي هو ترانسفير نو، ومن بعد فوالا دونك هذه هي الواجهة ديال هاد لو سيت. bien sûr تعطينا هنا هاد لو بوطون هنا démarrer وكيطلب لينا donc cliquer ou bien glisser les fichiers, bien sûr vos fichiers ici. donc bien sûr انا غادي نكليكي على هاد السيركل مباشرة، دونك تفتح ليا bien sûr هاد الواجهة هادي كما كتشوفوا. alors à gauche تيبان ليا هنا envoyer des fichiers، وهنا générer des liens، donc deux onglets. alors كنمشيو حنا لونغلي الاولى اللي هي كتهمنا envoi des fichiers. alors اول حاجة تنكتب هنا ليمايل ديال هذاك السيد اللي بغيت نصيفط ليه لو فيشي. مثلا غادي نصيفطو باغ اكزومبل لو فيشي باغ اكزومبل بدر مثلا @gmail.com مثلا. دونك هذا مثلا نفترض هو ليمايل ديال السيد اللي غتصيفط ليه لو فيشي. هنا تيطلب لك فوتر ادريس ايمايل، يعني كتكتب ليمايل ديالك انت هنا. اوكي بيان سور خصها تكون ايمايل هي كوريكت. اذا غادي هنا نكتب الايمايل ديالي مثلا باغ اكزومبل بارودي مثلا @gmail.com. اوكي من بعد هنا بيان سور لوبجي، دونك هنا سي فاكيلتاتيف، ممكن تكتب لوبجي ديال هاد شنو هو هاد الفيشي مثلا. اوكي وهنا ممكن تكتب ان ميساج، دونك هادو بجوج سي فاكيلتاتيف، دونك سي با امبورطون. الا ما بغيتيش تدخل لوبجي ميساج دونك سي با امبورطون. الوغ ليسونسيال هو تدخل هنا ليمايل ديال السيد اللي غادي تصيفط ليه الفيشي، وهنا كدير ليمايل ديالك انت. اوكي من بعد هنا كما كتشوفوا عندكم بيان سور ان بليس اجوتي دي فيشي، وهنا عندنا اجوتي ان دوسي. دونك ممكن انفويي ان فيشي او ان دوسي. دونك حنا بيان سور غادي ناجوتيو ان فيشي، دونك نكليكي سير اجوتي دي فيشي. فوالا هنا تيعطينا بيان سور لومبلاسمون فين كاين لو فيشي ديالك انفويي. مثلا نفترضوا هذا سي ان فيديو مثلا بارازيتولوجي بوان ام بي 4 او لا. دونك جو بو utiliser، يعني ممكن لا ما بغيتوش تستعملوا هنا من هذا البليس، ممكن هنا تجيو هنا عندك كليكي sur ajouter des fichiers ou déposer vos fichiers ici. دونك ممكن نجليسي لو فيشي هنا، ولا تنكليكي هنا على ajouter des fichiers. دونك غادي نكليكي على ajouter des fichiers. اوكي ومن بعد دونك بيان سور غادي نكليكي على لو فيشي ا انفويي، ندير اوفرير. فوالا هنا كتلاحظوا هذاك لو فيشي ديالي دونك كيتشارجا هنا، دونك حتى كنتسناه حتى كيوصل 100%. اون فوا توصل 100% يعني كيتشارجا هنا بيان سور في لو سيت 100%. بيان سور كنجي من بعد تنكليكي على هذا لو بوطون انفويي. دونك اون فوا غنكليكي على انفويي بيان سور هذاك لو فيشي غادي يمشي عند السيد، وغادي يجينيري ليا واحد لو ليان. هذاك لو ليان راه هو اللي غيطلع للسيد في ليمايل ديالو. اون فوا تيكليكي على هذاك لو ليان بيان سور تيمكن يتيليشارجي هذاك لو فيشي كما قلنا، واخا يكون فوليمينو. دونك كنتمنى تكون توفقت بيان سور بالنسبه لهذا الشرح ديال هذا ترانسفير ناو. سي ان سيت تري امبورطون، سي ان سيت اللي هو gratuit بيان سور، تيمكننا وسي سيكوريزي بيان سور سيكوريزي، يمكنك بيان سور باش يمكن لك تانفويي كما قلنا دي فيشي اللي هما فوليمينو. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون، لا بروشين ان شاء الله.